بطني. وينك يا عمي وينك يا ضيعان شبابي، وينك يا عمي؟ سلامتك يا بنت عمي. الله يسلمك يا ابن عمي. معافاية ان شاء الله، معافاية. الله يعافي لي قلبك يا رب. طمنيني عنك، شلون صرتي؟ ان شاء الله احسن. والله مصاريني عم تتقطع يا ابن عمي. بدك تطولي بالك بنت عمي، هذا المرض بده طولة بال. ابن عمي. عيون ابن عمك. بدي اسألك سؤال. ايه اسأليني اسأليني، لا تخلي شي بقلبك. ابن عمي هلا انا اذا متت لا سمح الله، لا سمح الله، انت رح تتجوز من بعدي؟ لا يا بنت عمي، شو عم تحكي انت؟ معقول انا اتجوز من بعدك؟ ايش وحمار انا لحتى اعيد التجربة؟